عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي متابعي قناة اختار لك معايا. النهاردة بنتكلم عن الغسالة. مش مقصود بيها الغسالة كغسالة، لكن هو بنتكلم عن فيلم الغسالة. شارك الممثل المصري أحمد حاتم في موسم عيد الأضحى فيلم الغسالة، اللي بتدور أحداثه حوالين مدرس الفيزياء، وهو أحمد حاتم بيتعرض لعدة مشاكل في حياته الشخصية والمهنية. وعشان كده بيضطر إن هو يخترع آلة زمن، هيحول الغسالة إلى آلة زمن. وينجح أحمد حاتم في ذلك، ويحاول إنهاء كل الصراعات اللي بتحدث في حياته من خلال آلة الزمن. في الفيلم دوت مجموعة كبيرة قوي من الممثلين المصريين، زي محمود حميدة وهنا الزاهد، بيومي فؤاد، أحمد فتحي، محمد سلام. فيلم تأليف عادل صليب، إخراج عصام عبد الحميد. ولما لما حصل حوار مع الممثل أحمد حاتم، واتكلم عن كواليس العمل وأسباب حماسه للفيلم، زي إن هو شايف العمل ده، إيه ظروف العمل دوت، وإيه رأيه في العمل مع الممثلة هنا الزاهد. كشف أحمد حاتم عن السبب وراء إيقاف الجزء الثاني من الفيلم، فيلم أوقات فراغ. طبعا بيقول إن في البداية، يعني لما اتسأل وقالوا له إيه اللي دفعك للتواجد في فيلم الغسالة، اشمعنى فيلم الغسالة؟ قال لهم أنا حبيت الفيلم واتحمست له جدا، ولما قريت السيناريو اعتبرته خطوة مهمة في مشواري الفني، خصوصا إني لقيت كل المشاركين فيها أبطال وحبيت العمل معهم جدا، وبالأخص الممثل محمود حميدة. وكمان إن الوقوف أمام كاميرا المخرج عصام عبد الحميد ده شيء مش شوية، لأن هو متمكن من أدواته وبيعرف إزاي يوظف الممثل اللي بيقف قدامه ويخرج منه أفضل ما لديه. الفيلم عبارة عن نوع من الخيال العلمي. بيقول إن أتمنى إن الجمهور يقبل فيلم الغسالة، لأن الخيال العلمي اللي بنقدمه ده مختلف جدا، جديد إن احنا نتعامل معاه على إنه حقيقي، وهو ما سيلحظه الجمهور بعد مشاهدة الفيلم، وأتمنى إنه ينال إعجاب الجمهور. لما قالوا له إزاي ترى إن عرض الفيلم نسبة 25% بس من الجمهور، قال لهم الموضوع ده مش مشكلة خالص، مش مشكلة بالشكل اللي انتم متخيلينه. احنا ممكن نعوض نسبة الإقبال بقاعات أكتر للفيلم، والأهم من كل ده إنه يهتم الجمهور ويذهب إلى السينما ليشاهد الفيلم. قالوا له إزاي بترى اتجاه عدد من صناع الأفلام للمنصات الإلكترونية؟ قال لهم الأمر ده موجود في العالم كله، وأنا مش بلومهم، ومن الجيد إن احنا ننتج أفلام خاصة للمنصات الإلكترونية، لأنها فيها نسبة ربح مضمونة، وكمان إن في عدد كبير من الجمهور خصوصا في فترة الحظر اتجهوا للمنصات ديت وتابعوا عليها الأعمال الدرامية الجديدة، وحققت صدى جميل وجيد. ما اتسألوا وقالوا له كيف ترى العمل مع هنا الزاهد بعد نجاح الفيلم بتاع قصة حب اللي انتوا كنتوا مع بعض فيه؟ قال لهم بعد النجاح الكبير اللي حققناه في فيلم قصة حب، كان لازم نظهر للجمهور بفكرة أقوى وبشكل يليق بالنجاح اللي احنا حققناه، وتكون التجربة الجديدة أفضل من التجربة اللي فاتت. عشان كده كان لازم نختار بعناية العمل اللي هنظهر فيه مع بعض، وعقدنا جلسات عمل عشان نضع تفاصيل الشخصيات مع بعض. قالوا له انت ما كنتش متخوف من كون الفيلم هو التجربة الإخراجية الأولى للمخرج عصام عبد الحميد؟ قال لهم عصام مخرج شاطر ومتمكن من أدواته، ومن أول يوم في العمل معاه وأنا شايف فيه النجاح، وإن المخرج ده استطاع يخرج عندنا أفضل ما لدينا، وأنا سعيد جدا بالعمل معاه، وسعيد جدا بالعمل مع المؤلف عادل صليب، لأن إحنا أصدقاء، وهو عنده مستقبل باهر في التأليف، وهيكون من أفضل المؤلفين على الساحة الفنية في وقت قصير. طب وإيه رأيك في العمل مع الممثلين محمود حميدة وبيومي فؤاد؟ قال لهم الاتنين أكتر من رائعين، وجودهم بيسعدني جدا، لأن هم إضافة كبيرة للفيلم ولينا، وكواليس العمل معاهم كانت ممتعة للغاية، لأن هم أستاذان في المهنة وبنتعلم منهم كتير. لما اتسألوا وقالوا له إيه الأسس اللي بتحطها قدام عينك في اختيار أدوارك، أو بتختار أدوارك بناء عليه، قال لهم الورق مهم جدا،
كل ما كان السيناريو مكتوب كويس كل ما كان التنفيذ كويس وجيد، وأنا ببص للتفاصيل الشخصية اللي بجسدها والفكرة بشكل عام، وهل هيضيف لي أو لأ، وبعدها أقرر إيه اللي هعمله. بعد كده اتسأل المسرح دلوقتي بيعيش انتعاشة، هل عرض عليك التواجد في أحد المسرحيات معروضة؟ قال لهم والله من فترة كبيرة اتعرض عليا التواجد في أحد المسرحيات، ولكن أنا صريح فاعتذرت لأني وقتها كنت ملتزم بأعمال تانية، وما ينفعش إن أنا ألتزم يوميا في المسرح، وما ينفعش إن أنا أخل بالتزاماتي السابقة. قالوا له كان المفترض إن يتم تحضير الجزء التاني من أوقات فراغ، إيه اللي حصل؟ قال لهم والله الفيلم توقف حاليا لاختلاف في وجهات النظر، لكن المشروع ما زال موجود، وقريبا هيتم الاتفاق على بعض التفاصيل وهنبدأ في تصويره. لما اتسأل ازاي بتتعامل في ظل انتشار فيروس كورونا، قال لهم انا بتبع الاجراءات وبعقم باستمرار، واتمنى ان ربنا ينهي الفيروس ده قريبا ونعود لحياتنا الطبيعية. قال له ايه هي اعمالك المقبلة؟ قال لهم انا بشارك في فيلم موسى وأظهر من خلاله بمشهد صغير، أيضا فيلم حظر تجول مع المخرج أمير رمسيس، أتمنى إن الفيلمين ينالوا إعجاب الجمهور. ده باختصار فيلم الغسالة ورأي أحمد حاتم فيه. أتمنى إن الفيديو يكون عجبكم، ونتمنى لو انتوا أول مرة تزوروا القناة بتاعتنا إن انتوا تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مننا كل جديد. متنسوش تدعمونا بلايك وشير للفيديو عشان يوصل لأكبر عدد ممكن من المتابعين. شكرا لكم أعزائي المتابعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.